من صغره غاوي الشجر وروح الروح ملاغية، عشه النغم قال يا نعم بنى للحمام غية، يوصل كلام الناس كأنه الماس بلا غية. ها هي الدورة 20 لمسرح الهواة، الذي يمثل فضاء فنيا مختلفا من حيث التوجه الفني ونوع المشاركين وجهات الإنتاج. فهذا المسرح ينطلق من آليات مختلفة، حيث يعتمد على الجمعيات الثقافية وهو ما يعد دعما للعمل الأهلي، ويقدم إشارات عميقة إلى اهتمام المؤسسة الثقافية الرسمية بالموهوبين وعقد مهرجان خاص بإبداعهم. فالهواية وطن الهواة وفصيلة دمهم المسرحية، حيث الانطلاق من التجديد النابع من التوهج الشبابي بعيدا عن التقاليد المسرحية الراسخة. في الهوا من شكلها في الكون، رسم جناحها شجر والطيبة أصل اللون، مصر اللي ساكنة في قلبنا ومربعة في الروح. اسم غالي على بالي النور يا زكريا، يا ابن الحجاوي حج العلم زكريا، والذكرى حلوة تآمن بيك يا زكريا. مصر الجميلة علم أنورها بعلم الفن، لك عزوة في الفن غالية والكرم لمات، يا ما جبت أدوار وألفت أمان الحب كل مات، من صغر سني بنظم فنون للفن، من مات وخلد الفن عالدنيا كأنه ما مات. زكريا الحجاوي أشهر من جامعة تراث الفن المصري الشعبي، مؤسس مسرح المقطم للفن الشعبي، أول من قدم أوبريت شعبي على مسرح الأوبرا سنة 1957، جمع 72 ملحمة شعبية، واكتشف أشهر الفنانين الشعبيين. لف زكريا الحجاوي بره مصر وجه قبلي وبحري، شرق وغرب، وأقنع معظم الفنانين إنهم ينضموا لفرقته أو أي فرقة غنائية. اكتشف جمالات شيحة ومحمد طه ومحمد أبو دراع وفاطمة سرحان وخضرة محمد خضر اللي اتجوزها فيما بعد. عمل زكريا الحجاوي مسح جغرافي لمصر علشان يقدر يجمع كل كلمة اتقالت في التراث الشعبي. محبة العين من غير قلبي ما تلز، ومشيك مع صاحبك من غير قلبي ما تلز، ومدة الإيد بدون تأكيد ما تلز، ومدة الإيد بدون تأكيد ما تلز. وعمل موسوعة التراث الشعبي وليه مؤلفات كتير بتؤكد على الهوية المصرية وحب الوطن. قدم زكريا الحجاوي الفن الشعبي المصري في الصحافة من خلال مقالاته وتحقيقاته وفي الإذاعة والتلفزيون، وليه مؤلفات كتير بتتنوع بين المسرحيات والمواويل والمسلسلات وسيناريوهات الأفلام. قدم أيوب المصري وسعد اليتيم وسيد درويش وأدهم الشرقاوي وفيلم أحبك يا حسن وأوبريت يا ليل يا عين ومسرحيات كتير. اللي بدك يا
مات زكريا الحجاوي سنة 1975 بعد ما أسس فكرة تجميع التراث الشعبي وأصبح الأب الروحي لمعظم الفنانين. تكسب كتير في الممات يا مربي أولادك في العلم والفن، ودت كل أولادك. الله يرحم زكريا الحجاوي ويخلي أولادك.